السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه الفيديو وجوجة هي ديال الديابيت. بغيت نفهم لكم واكثر يا هاد لي فيديو بغيت نديرهم لعيالات ورجال اللي ما تهضروش مزيان الفرنسويه ولا ما تهضروهاش ولا ما تفهموهاش مزيان، واللي تيهضروا بالدارجه بحالي، وغادي نفهمكم اكثريه بسهوله اشنو هو مرض السكر. غادي نهضر اكثريه على نوع ديال مرض السكر اللي تيجي بالسمن، هو اللي تيوقع حيت ابخي الطبيب تيعطيكم الدواء باش داك السكر اللي في الدم يهبط. والمهم خصكم تعرفوا حاجه الاولى هو الدواء ما تيعالجش مرض السكر، هو راه فيكم غير هو تيهبط السكر اللي تيكون في الدم. دابا غادي نفهم لكم ونشرح لكم بشويه بالسهوله اشنو هو الديابيت، اشنو هو مرض السكر. قبل ما نفهمكم هادشي غادي نفهمكم كيفاش الجسم ديالنا تيخدم. خصكم تعرفوا بين كل النهار عندكم الجسم ديالكم تيخدم. الصباح في المثال حتى تفطروا الجسم ديالكم غادي يهضم ديك الماكله، عطيوه 2-3 السوايع حتى 4 السوايع باش يهضم داكشي. علاش؟ حتى توصل وقت الغداء تانيك تيجيكم الجوع، وتانيك في وقت العشاء تيجيكم الجوع. حسبوا هذيك حيت تيجيكم الجوع حيت دوزوا ديك 4 السوايع وتيجيكم الجوع، راه سي تو طافي نورمال، هذيك راه عادي. راه الماكله صافي تهدمات كملات ودونك صافي هو الجوع بدا. كل نهار ها هو ليستوما ديالنا والجسم ديالنا تيهضم ديك الماكله، وفوقاش تيخدم فوقاش تيدير الخدمه الاخرى، الخدمه ديال لابسوربسيون لا ديال باش يعالج، باش يبني، باش يصفي كاع ديك الخدمه كلها تيديرها بالليل. الليل حيت حنا تنكونوا ناعسين الجسم ديالنا تيخدم. خصاتكم تعرفوا حاجه مهمه، هي 70% ديال الطاقه اللي صحتنا مستحقه، 70% كتير، 70% الجسم ديالنا تيستحقها بالليل. علاش؟ حيت راه بحال قولوا بحال شي معمل، سبحان الله وتعالى، راه حنايا حتى النعسو راه بحال شي معمل، ها اللي تيصنع، ها اللي تيصفي، ها اللي فوالا. دونك هاد الخدمه كلها مستحقه بالطاقه. قول ديك الطاقه شكون دايرها، شكون شادها على جنب واللي تعطي غير شويه بشويه السكر باش في الدم، باش ديك لا غليسيمي، باش داك السكر يكون بخير وعلى خير، هو الكبده. الكبده تتصنع حتى ناكلو حنايا دابا الخبز، تناكلو الكسكسو، تناكلو الروز، تناكلو الكينوا، تناكلو بزاف، تناكلو العدس، تناكلو الحمص، تناكلو تنعطيو لصحتنا طاقه. داكوغ؟ دونك الكبده تتشد واحد الكميه ديال ديك الطاقه وتتشدها باش المثال الا شي واحد مستحق في صحتنا تعطيه داك السكريات، داك لو تيتسمى لو غليكوجين. دونك حيت تنعسو الكبده تتعطي تدير في الدم داك السكر باش الصحه تتكون ديك لا غليسيمي عاديه. الليل دابا حيت الليل تيكون طويل، الكبده تتقول راه دابا هاد الطاقه غادي نشدها غير باش لا غليسيمي السكر اللي في الدم. اش غادي ندير؟ الحاجه اللي تنعرف ندير هي تنعرف نمشي نهز الشحمه ديال الانسان و تنصنع طاقه، تنردها سكريات. سبحان الله وتعالى صحتنا داكشي علاش واخا ما تنعطيوش لصحتنا شي حوايج، هي تتمشي في صحتنا وتستافد باي حاجه اللي عندنا. دونك تتمشي سافي دير حتى تفيقوا الصباح صحتكم راها تتهز الشحمه ديالكم وتتردها سكريات. بنادم شي انسان حتى ينوض مع بوصباح وغادي يبدا تياكل، غادي ياكل في المثال ها وكلا الملوي ولا كلا الخبز الابيض ولا كلا وزاد عاد زاد عليه الكوفيتير وشرب العصير، حيت ديما تنقولوا راه العصير فيه لا فيتامين سي. احسن كلوا الفاكهه، كلوا ان فروي ولا تشربوا العصير، حيت العصير هو راه تيطلع دغيا السكر. غادي نفهمكم كيفاش.
دونك دغيا نتوما حيت تبداو تتمضغوا داك بان شوكولا ولا داك الكاطو ولا كاين اللي تيفطر حتى الصباح بالبسكوي، كاين اللي تيشرب بزاف تيدير في اتاي بزاف د السكر، تيشرب جوج ثلاثه د الكيسان القهوه كيف المهم تعطي لصحتنا الحوايج اللي هي غادي تعرف بين غادي ترجعهم جلوكوز، غادي ترجعهم سكريات في صحتنا. دونك نتوما بديتو داك الخبز في المثال بالكوفيتير الزبده والكوفيتير ولا داك العصير بديتو غير تتمضغو كو ديجا كاين واحد غادي تعطي واحد لانفورماسيون، غادي تعطي المخ، غادي تقول عندك ها هو السكر غادي يجي داكوغ. عندنا دي ريسبتور بحال لي غادار غادي يعطيو الميساج للمخ، غادي يقول عندك راه السكر غيجي. المخ اش غيدير؟ غادي يقول البنكرياس غادي يقول له اوياك ها هو السكر غادي يجي بزاف، خصك تصنع الانسولين. ايوا البنكرياس تماك تيبدا يصنع في الانسولين هادي حيت صحتنا تتعرف تصنع داك الانسولين. ها هو دابا داك البنكرياس صنع بزاف ديك الانسولين، نتوما مضغطوه، ها نتوما سردتوه علامات ديك الماكله تهضم وتفوت من ليستوما دوز في المصران. ولا في المثال ها نتوما شربتو بديتو بداك العصير ربع ساعه، داك العصير غادي يدوز في ليستوما، غادي يدوز في المصارن، وفي المصارن غادي يدخل في الدم. دابا قول الماكله ها هي في المصران داكوغ، وابري غادي اش غادي ترجع ديك الماكله سبحان الله وتعالى غادي تهضم وغادي تولي تالمون صغيره، غادي ترجع السكريات جلوكوز، وداك السكر ها هو غادي يدخل غادي يدوز من في المصران، غادي يدوز في الدم. وحيت غادي يدوز في داك الدم فكروا معايا، حيت ها هو دابا كاع داك السكر داز في الدم، ها هي الانسولين بحال شي عسكر بحال شي سوارد، غادي نقول شي سوارد اللي هما تيعاينوا داك السكر اللي ها هو جاي في الدم. اشنو هي اش خصها دير ديك الانسولين؟ فكروا معايا بحال الا ديك الانسولين راه هما سوارد اللي تيحلوا بيبان داكوغ. اش خصها تدير داك لوسيلين؟ خصها تحل البيبان ديال لي سيلول ديال لي سيلول ديال القلب، ديال المصارن، ديال الكبده، ديال خصها دغيا تحل الجسم ديالنا، تحل البيبان ديالهم باش داك السكر يدخل في لي سيلول، باش لي سيلول يقدروا يستافدوا بداك السكريات باش يرجعوه طاقه ويقدروا يخدموا به. حيت ناكلوا بزاف ديال السكر وما ما تنتحركوش بزاف، الحركه عندنا بسيطه، دونك دوك البيبان تيتحلوا تيهزوا السكر اللي مستحقين وتعاودوا يسدوا البيبان. صافي انا ما مستحقيش، هزيت غير داكشي اللي خصاتني، صافي ما بغيتش اكثر. دونك كلشي تيسد بيبان، وها هو مازال داك السكر في العروق في لي زارتير. البنكرياس فكروا بحال الا كاين دي غادار، الرادار اللي تعطي السينيال البنكرياس كوم كوا راه مازال السكر عالي في الدم. البنكرياس هو ما تيفهمش، تيزيد يصنع الانسولين، يصنع هو راه تيقول راه ما كافياش ديك الانسولين اللي درت، دونك تيصنع هانتوما بديتو تتعييو بعدا البنكرياس ديالكم بعدا. الا ما كنتوش تتمشيو تمشايو وما كنتوش غادي تطبقوا هادشي اللي غادي نقول لكم، هادشي دابا تنفهمكم ابري غادي تفهموا مزيان اش خصاتكم ديروا. دونك البنكرياس هو دار الانسولين، ولكن سبحان الله وتعالى كاينه حاجه اللي كينو سوف اللي كيفاش تنقولوا بالعربيه، ما تعرفش كيفاش تنقول بالعربيه، اللي تتنقذنا هي الشحمه لي تريغليسيريد. علاه؟ حيت ديك الشحمه اش تدير؟ كلشي مستحقين عندهم المهم لا سيغور مستحقين بديك الساروت ديال الانسولين باش دوك البيبان يتحلوا. هي لا سيلول ديال الشحمه هي ما عندهاش لا سيغور وما مستحقاش بداك الساروت، هي بيبانها ديما محلولين. وداك الشيء علاش كاع داك السكر اللي تيبقى في الدم هي تتهزو كله. دونك فكروا، هانتوما كليتو، هانت الماكله تهضمات، ها هو كاين بزاف السكر، ها هو السكر طلع لكم في الدم. حيت السكر طلع لكم في الدم من مور داك طلع اللي غادي يطلع، ها هو كاع هاد الخدمه غادي دار، ها هي الشحمه غادي تهز كاع داك السكر، اش غادي دير به؟ غادي ترجعوا شحمه.
احنا بدينا تنغلاضو اكثريه ديك الشحمه غادي تجي هنايا في الكرش، في الكرش ديال الرجال وديال النساء، غادي تجي هنايا. دونك غادي نغلاضو من هنايا، هذه هي اللي خايبه هاد الشحمه. دونك نتوما ابري حيت دابا ديك الشحمه غادي تهز كاع داك السكر، غترجعوا الشحمه. ها هو هبط لكم السكر، حيت غادي يهبط لكم داك السكر. حسبوا في المثال 2 سوايع من مور ديك الماكله غادي تحسوا براسكم فشلانين، غادي تحسوا براسكم بحال الا مستحقين تانيك تاكلوا شي حاجه، ولكن غادي تستحقوا شي حاجه حلوه. ها نتوما مشيتو تاني كليتو شي حاجه حلوه، كليتو ان فروي، كليتو شربتو تاني قهوه بالسكر، كليتو واحد البسكوي، كليتو واحد الكاطو، كليتو واحد البان شوكولا، كليتو شي حاجه اللي حلوه، كليتو الخبز الابيض، حتى هو راه صحتنا غادي ترجعوا سكريات. وها نتوما تانيك السكر هو طلع لكم، وابري تانيك غادي عاود يهبط لكم. وداك الشيء علاش الانسان كاين اللي كل نهار هو تيقول لك انا كل نهار السكر تيجبدني، جو سوي اتيري بار لو سكر، جو سوي اتيري بار الماكله اللي حلوه. داكوغ، علاش؟ حيت بعدا هو ما عارفش، وبعدا هو تيدير اللي تنسميو لانسولينو ريزيستانس. داكشي علاش انا حيت تيجيو بزاف الناس عندي باش يشوفوني الا بغاو في المثال بغاو يضعفوا، اول حاجه اللي تنطلب لهم بعدا لكل شيء كاع اللي تيجيو يشوفوني تنطلب لهم تحاليل ان بيلون كومبلي، ان بيلون سانغان كومبلي، تحاليل وتانيك تحاليل خصوصيا باش نشوف ديك لانسولينو ريزيستانس واش كاينه ولا ما كايناش. الا كاينه داك لانسولينو ريزيستانس راه واخا داك الانسان هو راه ما عارفش ما فيهش الديابيت، ما فيه مرض السكر لا والو، غير راه تيغلاض وتيغلاض اكثريه ديك الشحمه اللي جايه هكا على الكرش. دونك حتى نشوف دوك التحاليل اللي تنطلب للطبيب، والطبيب تنقول له سير عند الطبيب ودير ديك التحاليل ورجع لعندي، حيت غادي يرجع لعندي وغادي نشوف دوك التحاليل. الا كانت ديك لانسولينو ريزيستانس اي بيان غادي نديرو واحد الخدمه. اشنو هي هاد الخدمه؟ دونك كو سو سوا غادي تقولوا لي واحد اللي فيه السكر اش خصاتو يدير، وواحد اللي ما فيهش السكر ولكن غليظ بغى يضعف وعنده ديك الشحمه هكا اللي في كرشو، ولا انا اللي شفت في المثال في التحاليل ديالو تيدير واحد لانسولينو ريزيستانس. اول حاجه، لا جوج حوايج مهمين، هي بنادم خصاتو الحركه. هي اول حاجه الحركه، ماشي يمشي في الصاله ديال السبور ويجري وعراق ويبدا يلهت ولا لا، المشيه غير المشيه، ولكن المشيه تكون اكثر من 25 دقيقه، 25 دقيقه للفوق، حيت حتى ال 25 دقيقه الصحه ديالنا تتمشي تهز باش تصنع الطاقه، غادي تمشي تهز سكريات اللي راها في لي موسكل ولا اللي راها في الكبده، المهم غتهز السكريات اللي في صحتنا. فوالا من مور 25 دقيقه الصحه تتقول بون اوكي دابا راه لي فور مازال زاد، مازال تيتمشى بزاف ودازت 25 دقيقه، يلا نخلي هاد الطاقه ديال السكريات اللي عندي وغادي نمشي نهز الشحمه ديالو وغادي نرجعها طاقه. وحنا بدينا تنضعفوا، احسن تمشاو ديك 40 دقيقه كل نهار ولا نهار ولا جوج، احسن اللي فيهم السكر الا قدو. الله يخليكم الا بغيتو يهبط لكم السكر اكثر يا السكر ديال السمن خصاتكم ولا بد تمشاو، ولا بد هذيك ضروري. وماشي غير تحراك نوض ندير الشغل نجي نجلس نعاود نوض نمشي ندير كوميسيو، لا نتمشى اكثر من 25 دقيقه، نوصل انا حتى 40 دقيقه. غندير نتمشى 20 دقيقه سير، حيت عارفه باش نرجع غادي ندير 20 دقيقه. ها هي 40 دقيقه، ها نتوما ضعفتوا، ها نتوما هبطتوا السكر، ها نتوما الجسم ديالكم ولا بخير وعلى خير. جوجه الحوايج مهمين، هي خصاتكم تاكلوا الخضره. الا ما كنتيش تاكلوا الخضره ما غاديش تعالجوا وما غاديش تضعفوا وما غاديش تعالجوا داك السكر ديال السمن، داك لو ديابيت دو تيب 2. خصاتكم ولا بد تاكلوا الخضره. علاش الخضره؟ حيت الخضره فيها الالياف الغذائيه. اشنو هي الالياف الغذائيه؟ هي لي فيبر اليمونتير.
اشنو هي تانيك الالياف الغذائيه فين تتكون في المثال في النخاله، تتكون في الشعير، تتكون في كل هالخضره القشور، في المثال الا كليتو الخضره كلها الخضره بحال مطيشه بحال الخيزو بحال فيها ديك الالياف الغذائيه. اش تدير في الجسم ديالنا؟ في المثال نتوما في المثال في الغداء غادي نقول لكم ولا بد خصاتها الطبسيل ديالكم خصاتو يكون نص ديال الطبسيل ديالكم خصاتها تكون خضره. تقدر تكون نص خضره بحال الشلاضه، ونص غادي تكون خضره في المثال بحال راها في الطاجين ديالكم ديال القوق، الخيزو، المهم لي هاريكوفير. وهانتوما في المثال غادي تاكلوا الكسكسو ستكون تاكلوا بزاف ديال الخضره وشويه ديال الكسكسو. اكثريه الا كان فيكم لو ديابيت، دونك علاش تنهضروا. واحسن الكسكسو ديالكم غادي يكون الكسكسو الاحمر ولا غادي يكون الكسكسو ديال الشعير احسن. غادي تشوفوا واخا الا كليتو كميه صغيره غادي تشوفوا بين ما غاديش يجيكم الجوع. علاش؟ حيت فيهم حتى البروتينات ديال النبات. داكشي علاش ما غاديش غادي تكونوا غادي تشبعوا احسن من الا كليتو الكسكسو الابيض. بعد داك الكسكسو الابيض غادي يطلع لكم السكر دغيا، الوغ كو داك الكسكسو الاحمر ولا داك الكسكسو ديال الشعير ما غاديش يطلع يفا ليسي لا غليسيمي، باش ما غاديش يطلع هكا السكر غادي لا غليسيمي داك السكر ديالكم غادي يدير هكا، ما غاديش يدير هكا، ما غاديش يدخل دغيا في الدم. الا كليتو الكسكسو الابيض ما كاين مشكل، ولكن خصاتكم نص الكميه ديال نص ديال الطبسيل خصاتو يكون هو تكون خضره. وإلا كليتو كلكم في الطبسيل واحد ايوا كثروا من الخضره وقللوا من داك الكسكسو الابيض. دونك حيت تبداو تتمضغوا هكا تتمضغوا ديك الخضره وداك الكسكسو ولا داك الخبز الاحمر ديك الخضره وداك طرف اللحم والمهم والمرقه. ولا بد نتوما مضغطوا ها نتوما سردتوا، ها هو اللحم تهضم في ليستوما، وحيت تهضم اللحم ها هو تنسميوه لو بول اليمونتير، ها هو كل داك الخليط اللي تيكون في ليستوما غادي يبدا في المصارن. حيت غادي يدوز في المصارن ايوا ركزوا معايا، كلها ديك الخضره غادي تكون مخلطه مع داك اللحم مع داك الخبز كل شيء تهضم. ولكن كاينين دوك الالياف الغذائيه دوك لي فيبر اليمونتير. فكروا بين غادي يديروا بحال الا كاينه شي شطابه اللي غادي تشطب داك السكريات اللي غادي يكونوا في داك الكسكس الابيض ولا داك الخبز ولا مهم الحاجه اللي كليتوها في المثال تخلطات حتى هي راه حلوه، ولا داك الديسير اللي غادي تكملوا به. ايوا ديك الالياف الغذائيه غادي تشطبوا حتى توصلوا المصران الغليظ لو كولون، والسكر ما غاديش يدخل كله هكا وغادي يطلع السكر. فعلا غادي كاين شي سكر اللي غادي يدخل ولا بد ومزيان غادي يدخل في الدم، ولكن ما غاديش نديرو اون هايبرغليسيمي. داكشي علاش تنطلبوا لكم ديما تاكلوا بزاف د الخضره. خبز يكون فيه اما خبز النخاله اما خبز الشعير، المهم فيه داك الالياف الغذائيه. تكملوا داك الغدا ديالكم ولا داك العشاء ديالكم. ولا في المثال هانتوما بغيتو تاكلوا ديك التميره غادي تاكلوها في التالي ديال الماكله، ما غاديش تاكلوها غير بوحدها. في المثال كاين اللي تيقول لك خصاتك تاكل قبل ما تبدا الفطور الصباح كل ديك 2 ولا 3 تمرات. هذا خطا، ولا بد غادي تطلع السكر في الدم. كلهم، ولكن خصاتهم اكثريه الى بعدا فيكم السكر كلهم، ولكن غادي تاكلوهم في التالي ديال الغداء ديالكم اللي غادي يكون فيه بزاف ديال الخضره اللي فيها مجهده بدوك الالياف الغذائيه. خصاتكم تعرفوا تانيك حاجه اخرى، ماشي بنادم حتى يكبر صافي تيقول صافي انا كبرت ما عندي ما ندير صافي ما بقات لي صحه. لا، هذيك خطا. لا، بنادم كبر خصاتو يمشي يتمشى،
خصاتو ياكل الماكله على قلة الحال، خصاتو ياكل ويعرف بين قد ما بقى بصحته وقد ما راه حي. خصاتو يدير الحوايج اللي غادي يشد ديك الصحه ديالو. وحاجه اخرى غادي تسمعوا بزاف د الحوايج ديال الحلبه غتهبط السكر، اوراق الزيتون غيهبطوا السكر، بصح هذيك ماشي خطا، بصح ها ما هبطوا السكر بحال تشربوا الدواء. ولكن نتوما خصكم تعلموا النظام الغذائي. النظام الغذائي هو اللي غادي يعاونكم، ماشي غير غادي تاكلوا حوايج اللي ما خصاتكمش تكثروا فيهم وغادي تمشيو تشربوا دوك الماء دوراق الزيتون، ولا تاكلوا تشربوا الحبوب ديال الحلبه ولا حوايج اخرين. هادوك بصح مزيان صحيين، ولكن خصاتكم بعدا تعلموا الجسم ديالكم اش خصاتكم ديروا باش داك السكر ما يطلع لكمش ديما. سافيدير كو خصاتكم تعلموا تعرفوا اش مستحق وكيفاش خصاتكم تاكلوا، كيفاش خصاتكم تمضغوا، كيفاش خصاتكم الحركه، خصاتكم دوك الحوايج الا مشيتو حتى بدلتوهم صافي ها نتوما ولفتوهم، ها نتوما غتبقاو ديروهم، ها هو السكر ديالكم ما غاديش يطلع، ها نتوما هبطوا بعدا شويه بشويه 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 حتى غتمشيو عند الطبيب غيدير لكم التحاليل غيتهبط لكم حتى داك الدواء ديال السكر. ما تعاينوش حتى يطلع لكم حتى الطبيب يشوف يقول صافي هادشي ما كاين ما يدار، دابا خصاتني ندير له باش يبقى يضرب الابره. ما توصلوش الله يخليكم حتى لديك الدرجه. علاش؟ حيت الطبيب هو غادي يبغي يفو فو بروتيجي، غادي يبغي باش ما توصلوش لداك تالمون داك السكر طالع لكم في الدم اللي غادي يحرق لكم العروق ديالكم ديال الرجلين، غادي يعميكم ولا غادي يهلك لكم الكلاوي اللي غادي توصلوا الله يستر حتى توصلوا لديك الدرجه ديال تقتلوا الكلاوي ديالكم حتى غادي توصلوا للدياليز.